بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس. قولوا لي شكون فيكم اللي مازال ما بداش تنظيفات لرمضان ان شاء الله. والله نقول لكم حاجة واحدة، انا اللي زربانه بزاف. انا على بالكم مادامنا رانا مؤثرات لازم نبداو قبلكم باش نحفزوكم على التنظيفات وعلى التحضيرات والمشتريات لشهر رمضان ان شاء الله اللي هو حي. ومن جهة واحدة اخرى على بالكم باللي كما كنت قلتها لكم déjà من قبل، tellement درت العملية والعملية دقيقة على عيني، تسمى جات بنتي الكبيرة دارت لي تنظيفات رمضان على سي بكري باش انا ما نتعبش وما نتلاحش وتبقى الحالة نظيفة، الواحد غير يزيد يعقب عليها قبل رمضان ان شاء الله ونعقبوه بالصحة والهنا ان شاء الله. هنا كما راكم تشوفوا فيا انا كنت صباح ربي هنايا نط نشرب حليبي، نعطيكم المقروط اللي دارته سوريا. قلت لكم سوريا ما ديروش على يدي، راهي زرقه زرقه زرقه، هذا وين شت هذا وين تولهت لها. المقروط هذا تاع سوريا، سوريا اللي قلت لكم déjà من قبل دارت لي البربوشه المسفوف، عندها واحد المقروط يهبل يهبل، شوفوا بنين حاكم روحو en même temps كي تشهريه مبسس يهبل يهبل. هنا قلت لكم انني كنت في الصباح ومن بعد واش قلت والله غير نوض ندير لهم فيديو تنظيفات، يعني مانيش راح نعطيكم لكم التنظيفات كاملة، ولكن راح نهضر لكم على les produits اللي كنت شريتهم وسالتوني عليهم بزاف في الاسئلة في التعليقات، قلتوا لي اذا كان ساعدوني ولا ما ساعدونيش. نبدا لكم قبل ب les produits زوج تاع الماشينه تاع غسالة الاواني. انا كنت هذا Force Express هدرت لكم عليه déjà من قبل وعجبني bel et bien، يعني بدلته ماشي ما بدلتوش، بدلته باش نزيد نكتشف خير وخير ونفيدكم، ولكن لا يعني لا قلاش ما لقيت ما نقول. المهم ما عجبونيش اللي زدت شريتهم، ما عجبونيش، فيهم الريحة جديدة وفيهم ريحه تهب، ريحه النعناع والدنيا وكلش والنظافة والو، حتى وصلت وين كرهت الغسالة تاعي. زدت بدلت لها ال Clean هذا الملمع، بدلته مع ال Force Express. هذا Clean للشفط ولا للتشليل تاع المواعن، واش نقول لكم يقلب المواعن يشعلوا يعني على ضمانتي ومصداقيتي كما تعرفوني دائما. نوليو لهذا ال produit اللي قلت لكم عليه، هو The Pink Cleaner اللي هو ليلي. واش نقول لكم نفضت لي به نسرين الكوزينة قسما عظما، غير كي الحطب كي الزجاج كي الحديد كي la plaque كي ال four كي غسالة المواعن. déjà من هذا المنبر نشكرها ونقولها ربي يعطيك صحتك بنيتي، وهذه هي اللي تكون عندها البنات، تلقاهم دايما واقفين معاها في ساعة الضيق، في المرض، في الشدة، هما بناتك، هما اللي يهزوك، هما اللي يخدموا عليك، هما اللي كلش. الحمد لله يا ربي اللي عندها البنات وكل ما تخافش. قلت لكم استعملته لأول مرة ليا ولها، واش نقول لكم، ومع انه نسرين فيها واحد الزغاده هكذا ما خلاتوش غير للكوزينه، هي دوك تشوفوا على الاخر، تشوفوا نزيد نمشي معاكم شوية ونهضر معاكم ونوري لكم كامل واش نظفنا به. هي واش دارت؟ قالت لي نزيدو نجربوها ماما على حوايج اخرين. جربته في ال salle de bain كيف كيف، جربته حشاكم في التواليت كيف كيف، كانوا عندي des taches في الحيوط وفي البيبان جربته كيف كيف نحالهم. زاد في ذاك النهار جا الزوج تاعها، كان هو على بالكم هو اللي peintre لي la chambre تاع البنات، راني بعد نديرها لكم في فيديو جديد ان شاء الله. جاب لها فيستا فيها tache تاع زيت، ما علبيش كيفاه قاسها بالزيت. قالت لي ماما هذه ال tache déjà عقبت عليا déjà من قبل وغسلتها وما تنحيتش. قالت لي استني نجرب، وجربته والله العظيم يا وتشوفوا ذيك ال tache مازالت بانت، حكتها دارت شوية فوقو هكذا بصباحها، رغت بالماء وشلتها ونشرتها، ولات تهبل تهبل. ثم جربناه les taches تاع الملابس، وزاد غسلت به حوايج ملابس داخلية كيف كيف، ولاو يشعلوا. قلت لكم يعني انني فرحانة بي فرحانة بي فرحانة بي، واني خايفة نروح نشري وما نلقاهش، tellement الدنيا كل قلت لكم عليه كل راحوا باش يشريوه. انني غلطت قلت لكم ال supérette اللي تحتي ونسيت بلي قلت لكم قضيت في supérette تاع ال cheminot، هو من ال supérette تاع ال cheminot l'Étoile جاي ما بين القرنيه اللي تدي لل 80 طبيبه نبتي اللي يعرفها، ولا l'école زياد، ولا الطريق اللي تدي لل centre. تسمى كي تحبسي في l'arrêt تاع ال deux وتدخلي على bâtiment ال 80 يتقابلك طول هذا ال supérette. هذه هي اللي عندها، ما على باليش est-ce que منو من كاين ولا non. حبيت نحل معكم lave-vaisselle باش تشوفوا يعني ال Clean هذاك اللي درته، ولا تاع الشفط هذاك الملمع، الله يبارك خرج لي المواعن نعادو يزاريطو في الصباع، كي تمسيهم بيدك على بالك فريستك تزغب، tellement يلمعوا يلمعوا يلمعوا. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، حتى الماشينه قاعدة تشعل، فهمتوا؟ زدت دوك نعت لكم ثاني كيف كيف الكيسان اللي غسلناهم من قبل ثاني نفس الشيء، وليت كيما نقول لكم، كيما قلت لكم نسرين نطويات لي الغسالة تاع المواعن بهذاك Cleaner ولا Pink Cleaner اللي قلت لكم شيتو جديد، ولات تشعل. ومن بعد حطينا الملمع، درنا الملمع ودرنا الملح اللي كنت شريته معاكم stick، هذاك ثاني كيف كيف راه عاوني، ولكن التلميع هو الاكثرية للكلين هذا. اما المطبخ تاعي بعد ما نظفته نسرين، اسمحوا لي انا ما صورت لكمش الوقت اللي كانت تدير في التنظيفات، لانه كانوا فيها عباد بزاف، كانوا البنات كيما راهم، وكان الزوج تاعها هنايا يبنتر لي، تسمى شوية الحالة مخلطه. بصح ها بعد ما خلصت راني نصوركم، ما قدرتش نقدم لانه نبان في ال micro-ondes، نبان في ال four، نبان في les fois في ال poignées هذوك تاع البلاكار. المهم نقول لكم باللي كلمة تاع صدق ومصداقيه، يعني راهو قلب الكوزينة تشعل تشعل تشعل، ومن جهة ما فيهش ريحه اللي تضر، وما ياكلش اليدين، وما يضركش في التنفس تاعك. كاين بزاف الناس اللي عندهم الحساسية ما يقدروش les produits اللي يديروا المشاكل. وصدقوني صدقوني صدقوني ما راهي لا اشهار لا والو. انا خي تعرفوا خلي خالتكم حسيمه ماني لاتيا بالاشهارات ما والو، وما نقول لكمش خاطر اخرى يجيني اشهار مانيش راح نديرو، بالك نديرو، ولكن انا كي يعجبني حاجة راح نعتها لكم باش تستفادوا كاملين كيما استفدت انايا وكيما فرحت انا تفرحوا نتوما. سما هذاك الكلينر رانا جربناه في كلش، فهمتوا؟ اسمحوا لي على هذا الصوت، راني انا كي نبدا ندير ال audio يبداو les messages يدخلوا، اسمحوا لي بزاف بزاف. هنا نروحوا ثاني لل salle de bain. شوفوا ال machine à laver الله يبارك قلبتها تشعل تشعل بنفس ال produit، ال faïence، ال placard، ال lavabo تاعي، même الفيترينا رغتها بيه، دوك تشوفوها ولات تشعل. واش نقول لكم، يعني راهو ما داروه 15 en un، نعيد 15 en un. même هذه تاع l'inox، هذا الشوفاج ولا le sèche-linge هذا راهو قلب الدنيا تشعل، الدنيا تشعل، فهمتوا؟ جربوه ما تخافوش، مادامكم زدتو ما بديتوش تنظيفات، وتكلوا على ربي وخليكم معاه. هنايا حبيت ن partager معكم اخر حاجة خيطتها قبل ما ندير العملية. كانوا زوج روبات، روبه لبنتي نسرين وروبه لبنتها ميلاد، كانت عندهم واحد المناسبة خفيفة ظريفه، درت لهم deux robes هذو تاع العهد الكوسوفي ولا واش يعيطوا له. واش نقول لكم، جاو واحد الروب، واذا قدرت حنصورها لكم بربي ان شاء الله، نحطها لكم في اخر الفيديو صوره وهي لبستها بنت بنتي صغيرة باش تشوفوا à peu près ال modèle تاعها. دوك نزيد نوريكم تاع امها، خي هما يلبسوا matchy matchy. دوك تشوفوا même في العقيقة تاع زينب، بالك ربي بربي ان شاء الله نحطها لكم نهار الخميس. نفس الشيء ثاني نخيط لهم دائما matchy matchy، ويلبسوا ويديروا succès في الحفلات ولا المناسبات اللي يروحوا ليهم. شوفوا الروبه هذه راهي مدايره tendance في الانستغرام وفي التيك توك، انا خيطتها وبدلت منها غير حاجة خفيفة برك، ولكن جات روعه روعه. سمحوا لي ما درتش معاكم كيفاش فصلتها، ولكن باذن الله باذن الرحمن راح نفصل وحده الملاك نخيطها لها تديها معاها، راح ن partager معاكم التفصال والخياطه اللي حبت تخيط للعيد ان شاء الله، ما كان حتى مشكل. ربي يعطينا الصحة ولهنا فقط. نخليكم مع بقية الفيديو ونقول لكم ما تنسونيش بال abonner وبال j'aime، وما تنساوش تفرحوني كما فرحتوني في الفيديو تاع الدجاج، وتنحيوا لي ذاك لاني كنت متعطلة معكم. خليكم مع السلامة في فيديو اخر باذن الله. قبل ما نطفي الفيديو تاعي ما تنساوش تتبعوا، دوك راح تشوفوا الروبه لبستها نسرين والصغيرة لبستها ميلاد. حاولت à peu près برك نحطهم لكم لانه نسيت ما صورتهمش بهم، بصح هذه هي التصويره هكذا راكم تشوفوا فيهم، يعني كيفاش جاو.